سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي جعل الكعبة الحرام قياما للناس وأمنا. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. وجعل الحج والعمرة للنجاة عونا. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا عدل. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله
الذي لا نبي بعده أصلا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه وأتباعه الذين تابوا بصحبته فضلا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد، فيا معشر الإخوان، توبوا إلى الله واستغفروه من كل عصيان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وبادروا في أداء ما وجب عليكم في هذا اليوم من صلاة العيد ثم تضحية الحيوان، وهي واجبة على كل مسلم مكلف مالك نساب من الشاة والإبل والبقر الذي مضى عليه الحولان، ولا تجزي الأجفاء ولا العرجاء ولا غيرهما مما فيه عيب أو نقصان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال الله سبحانه في كتاب البرهان بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. وقال الله تبارك وتعالى: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وقد ورد في الخبر عن النبي الصادق الأبر صاحب القبر الأعظم صلى الله عليه وسلم: ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إراق الدم، إنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأطلافها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض فطيبوا بها نفسا. وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ما هذه الأضاحي؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم. قالوا: فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة حسنة. قالوا: فالصوف يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة من الصوف حسنة. رواه ابن ماجه. وقال عليه الصلاة والسلام: من كان له شاة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. أخرجه ابن ماجه. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله المنعم المحسن الديان ذي الفضل والجود والإحسان ذي الكرم والمغفرة والامتنان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل حين شاع الكفر في البلدان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما لمع القمران وتعاقب الملوان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر رضي الله عنه، وأشدهم في أمر الله عمر رضي الله عنه، وأصدقهم حياء عثمان رضي الله عنه، وأقضاهم علي رضي الله عنه، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة رضي الله عنها، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة
وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا رضي الله عنهما. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين بالإمام العادل ذي القوة القاهرة والسلطة الظاهرة على الكفرة الباغية، واغفر لهم لجميع المؤمنين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وعز وجل وعم وأتم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. پیارے اللہ، آپ کے جتنے بندے اور بندیاں حرمین شریفین پہنچے ہیں، یا اللہ اس وقت وہ مینا کے میدان میں ہوں گے، یا اللہ ہر چار جانب لبیک اللہم لبیک کی صدائیں لگ رہی ہوں گی. یا اللہ سب کی حاضری کو قبول فرما، سب کو حج مبرور نصیب فرما. یا اللہ ہم لوگوں کی حاضری بھی مقدر فرما. یا اللہ ہماری اس نماز کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہونے والی قربانیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، کمی کوتاہیوں کو معاف فرما، عفو کا عافیت کا درگزر کا معاملہ فرما، پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما، مقروضین کے قرضے کو غیب سے ادا فرما، بیماروں کو شفا کامل عطا، صحت عافیت تندرستی نصیب فرما. حاضرین مجلس میں سے کوئی بیمار ہے یا عزیز و اقارب بیمار ہے، یا اللہ سب کو شفا کامل عطا فرما. یا اللہ سب کو شفا کامل عطا فرما. یا اللہ ہم سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرما. پیارے اللہ کے بہت سارے بندوں اور بندیوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، لکھا، امید رکھتے ہیں. یا اللہ ہر ایک کی جائز مراد کو پورا فرما. بالخصوص ہماری اس دعا کو محض اپنے فضل کرم سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. پیارے اللہ پورے عالم کے اندر امن چین سکون نصیب فرما، راحت نصیب فرما. لڑائی جھگڑے فتنے فساد سے ہم سب کی حفاظت فرما، غنڈریزی سے حفاظت فرما، ظالم کے ظلم حاسد کی حسد باغی کی بغاوت شدید کی شرارت منافق کے نفاق سے حفاظت فرما. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. میں اپنی طرف سے اور تمام مصلیان کرام کی طرف سے بالخصوص وقت بورڈ کے تمام ممبران